ألم أقل لك أن بصرك اليوم حديد؟ فقد رفع الغطاء عنك، فأنت ترى كل شيء على حقيقته. أما هؤلاء المساكين ما زالوا نائمين، وسيستيقظون يوما ما. أما هذا الكلب فهو تجسيد لعملك السيء الأسود الذي كنت تتقلب فيه. هذا ما قدمت يداك، هذا ما قدمت يداك. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يا ليتني كنت ترابا، يا ليتني كنت ترابا، يا ليتني كنت ترابا. محمد رسول الله، البقاء والدوام والملك لله. حرام عليكم، وين متودوني؟ حرام عليكم. أبوي محمد علي، وين تحطوني؟ انظر أمامك، هل ترى تلك الحفرة؟ ذلك بيتك الذي ستسكنه وحيدا، البيت الذي طالما كان ينتظر قدومك، سكانه الدود والدواب. ذلك هو القبر. ثم أماته فأقبره. يا رب لا. هنا تتخرق الأكفان، وهنا تنتثر الشعور، وهنا تتقطع الجلود، وهنا تسيل الأحداق على الخدود، وينزل من الأفواه القيح والصديد. أما هؤلاء أبوك وإخوانك، جيرانك وأصحابك، فسيدفنونك بأيديهم ويهيلون عليك التراب، ويدعونك وحيدا بلا صاحب ولا أنيس. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. يا حسرته، حسرته، يا حسرته. رب ارجعون، رب ارجعون. كلا إنها كلمة
وش فيك حسين؟ وش فيك؟ وش فيك حسين؟ وش فيك صار حسين؟ وش فيك؟ سامحني يا ابوي.